السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وفيديو جديد من قناتكم قناة الكابتن. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تضغطوا على زر اللايك وتشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل الحلقات الجديدة والمميزة، وبرضك ما تنسوش تصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الكومنتات. النهاردة هنتعرف على موعد مباراة ريال مدريد ومانشستر سيتي الإنجليزي في ذهاب ملحق دوري أبطال أوروبا عشان نعرف مين فيهم هيتأهل لدور ال16. وسوف تذاع المباراة عبر قناة بين سبورت القطرية الناقل الوحيد للبطولة. سوف تنطلق صافرة بداية المباراة في تمام الساعة 10 مساء بتوقيت مصر وليبيا والسودان، و11 مساء بتوقيت السعودية والكويت وقطر والعراق والبحرين والأردن واليمن وسوريا، و12 مساء بتوقيت الإمارات وسلطنة عمان، وذلك يوم الثلاثاء الموافق 11/2/2025 11 فبراير 2025. وما تنسوش تتوقعوا نتيجة المباراة في التعليقات. وكان معاكم الكابتن، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.